بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الكريم وعلى آله وأصحابه والأئمة المحدثين. أما بعد، باب قول الله تعالى: ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد: القصاص معروف بالرومية، ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل، وأما القاسط فهو الجائر. قرأنا المجلد الأول من الجامع الصحيح للبخاري على الفاضل الشيخ محمد أكبر بن علم الدين الميحوني، دامت بركاتهم وفيوزهم في الجامعة دار العلوم بالبخاز، سانهم الله تعالى عن الآفات والشرور والفتن وشرفهما بالعلم والعلماء آمين. وحصل له الإجازة والقراءة للشيخ العالم الرباني وأكرمه في الدارين. قال: حدثني فضيلة الشيخ المفتي نظام الدين شمزين رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ العلامة سليم الله خان رحمه الله تعالى. قرأنا المجلد الثاني من الجامع الصحيح للبخاري عن الشيخ المكرم مولانا حسين أحمد حفظه الله في الدارين. قال: حدثنا الشيخ مولانا حفظ حفظه الله تعالى عن الشيخ المكرم مولانا عبد المالك كاندهلوي عن الشيخ المكرم مولانا إدريس كاندهلوي، وحصل له الإجازة والقراءة عن الشيخ العالم الرباني العلامة سليم الله خان رحمه الله تعالى. وأقرأ هذا الحديث الآخر بحصول البركات وطلب السند والإجازة على شيخنا وحب أصدقائي وصلهاء الشيخ مولانا محمد عبد الله دامت بركاتهم وفيوزهم حفظه الله في الدارين. وحصل له الإجازة والقراءة عن الشيخ المفتي ولحسن الطومي رحمه الله تعالى، كلهم عن الشيخ المفتي ولحسن الطومي رحمه الله تعالى، والشيخ العلامة سليم الله خان رحمه الله تعالى عن فضيلة الشيخ العلامة حسين أحمد المدني عن شيخ الحمد محمود الحسن الجوبندي عن الشيخين الجليلين الكريمين الشيخ العلامة قاسم العلوم والخيرات محمد قاسم النابلسي، والشيخ العلامة الفقيه العصر الرشيد أحمد الجنجوني، وهما يرويان عن العارف بالله الشيخ عبد الغني المجددي عن مولانا الإمام الحجة الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ عبد العزيز الدهلوي عن العارف بالله الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحمن النقشبندي. قال: أخبرنا الشيخ أبو طاهر محمد بن إبراهيم الكردي قال: أخبرنا والد الشيخ إبراهيم الكردي قال: قرأت على الشيخ أحمد القشاشي قال: أخبرنا الشيخ أحمد بن عبد القدوس المنشافي قال: أخبرنا الشيخ محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ زكريا بن محمد أبي يحيى الأنصاري قال: قرأت على الشيخ حافظ الحجة أحمد بن علي بن الحجر الأسقلاني عن الشيخ إبراهيم بن أحمد التبوكي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب عن الشيخ سراج الحسين المبارك عن الشيخ عبد الأول بن عيسى الحربي عن الشيخ عبد الرحمن بن مظفر الداوودي عن الشيخ عبد الله أحمد السرسي عن الشيخ عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ حجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن البردزبري في البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفيوزهم وعلومهم آمين. قال: حدثنا أحمد بن أشقاب قال: حدثنا محمد بن فزيل عن أمامة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه وعنهم أجمعين قال: النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.